السلام عليكم. هذه اول فيديو غادي نديرها في يوتيوب اللي عندها علاقه بالتوتوريال بتعلم دير شي حاجه بوحدك في الدار. دونك انا الحاجه اللي بغيت نبارطاجيها معكم دابا هي الكروشي. دونك تري رابيدمون هذه شي عام ونص باش بديت كنتعلم الكروشي، عام ونص باش بديت كنصيب بالكروشي، خصوصا دي شال دي زشارب داكشي ديال الشتا، بوني شي حاجه بحال هكا. وبشويه بشويه بديت نصايب الحويجات ديال لي بيبي، لي بتي بوتين، لي بتيت بوتين، تقيشات، ليغات ديال اليدين وكلشي. وبديت تنخدم ريسامون بواحد الصوفه زوينه عجبتني بزاف، وقالت جالسه تنصايب بها هاد الساعه واحد الشال، هو هذا اللي كنوريكم هنا. ودونك قلت علاش لا نوريكم من الاساسيات ديال الكروشي. الاساسيات ديال الكروشي هو الكروشي براسو. الكروشي عندنا بزاف ديال الانواع، عندنا اللي مصايبين بالخشب بحال هكذا، عندنا اللي مصايبين من واحد لاسبيس ديال البلاستيك تيكونوا بحال هكا، والاغلبيه ديال الكروشيات مصايبين بالمعدن. دونك كاين لي تاي على حساب الصوفه، لا غروسور ديال الصوفه اللي غادي نكون نخدمو، وعلى حساب البروجي كيفاش بغيناه يكونوا. دونك جينيرالمون كل ما تتغلط الصوفه كل ما تنغلطوا الكروشي اي فيس فيرسا. وشي مرات تنستعملوا بنفس لا تاي د الصوفه تنستعملوا كروشي اغلظ ولا رق، على حساب واش بغينا نصيبوا البروجي ديالنا صغر ولا كبر. دونك على حساب كيفاش. هذا كلهم فيهم لي تاي مكتوبين، ما عرفتش واش تيبان لكم هذا مزيان. انا مكتوب فيه 10 ملم. كاين لي تاي فريمون على حساب البلدان فين تتكون. هذا مكتوب فيه 9 ملم تاي ام، وخلاص كاين لا ماجوريتي تكون مكتوبه فيهم 5. ما عرفت ما تتبانش مزيان هذه، سافا فوكسي فوالا 5 ملم اولا يو اس اش 8. دونك هادو هما لي تاي اللي تيكونوا مكتوبين. وتنظن بلا بوغ التوتوريال دابا ديال نوريو لا باس الكروشي غادي نخدم كروشي لا تاي 6 ملم وصويفه ريلاتيفمون كبيره باش يبان لكم مزيان دو كون بارل. الصوفه كاين بزاف ديال انواع الصوفه. الخيط اللي غادي نستعمل انا دابا ديال الصوفه مصوب 100% من الاكريليك. كاين بزاف ديال لي غروسور ديال الصوفه اللي كنخدموا. هذه شويه غليظه شويه ولوين خضر، مي خضر على الحمر بحال رايد المغرب. ولكن نتوما تختاروا على حسب الصوفه اللي بغيتوها. كاين الصوفه اللي كتكون ديال القطن، كاين من فريمون من ارق الى حتى الغلاط كاع. يمكن لكم ديروا الكروشي بصوفات دو تاي ديفيرونت. دونك تنحاول نجبد خيط اخر ديال الصوفه. دونك نتوما تلاحظوا هذه صوفه عاديه، غروسور عاديه ديال الصوفه، هذه شويه شغلط منها. كاين فريمون كاين كاع اللي تيخدم حتى بور الكروشي تيخدم الخيط ديال الطرز. دونك الخيط فريمون اللي تنطرزوا به تيخدموا بحال هكا، تيخليه متني كيما هو هكا. دونك الا كانوا 4 ديال الخيوط متنيين تيخليه متني كيما هو هكا، ويدير به كروشي تصيبوا بهم حلقات زوينين. دونك فوالا غنبداو بلا باز ديال الكروشي. باش كنبداو باش نصيبوا الكروشي، باش نصيبوا اي مشروع ديال الكروشي، اول حاجه غادي نبداو بها هي غنتعلموا نصيبوا العقده ديال البدايه. كاين جوج ديال الطرق اسونسيال باش نصيبوا العقده ديال البدايه. الطريقه اللي تنصيب بها انا هي تنشد هذا، تنسميوها لا سورس اسونسيال ديال الخيط ديالي، لا سورس برينسيپال. وهذا تنخليو ديما واحد الطريف شايط من هنايا. غنشد من ديك الجهه ديال الطريف اللي شايط بحال هكا. دونك الراس ديال الصوفه غندورو على 7 مره، غندورو 2 مرات. غنشد هذا اللوراني غادي نجيبو للقدام، غادي نشد هذا دابا اللي كان القدامي اللي ولا لوراني غادي نجيبو فوق منه ونخلي ديما صبعي قابض. غنشد الكروشي ديالي غنديرو بلاصه صبعي، غنجر الخيوطه بجوج، ومن بعد غنجر من الجهه الاساسيه ديال الخيط ديالي. دونك ماشي من هذاك الطريف اللي بقى هابط. غنعاودو عاوتاني من دوزيام فوا دوسمون. غتشد غادي دير وحده جوج، هما عندي جوج في صبعي. غنشد اللوراني غنديرو قدام، غنشد القدامي
غنهزو فوق منه وغادي نهبطو تحت من صبعي. غندير الكروشي راس صبعي، غنجر الخيوطه بجوج باش تكون العقده، وغنجر من الخيط الاساسي باش نزيرها. هاد العقده ما عمرها ما كتحسب غرزه، كتحسب غير عقده ديال البدايه باش تنبداو المشروع ديالنا ديال الكروشي. كاين طريقه اخرى كتستعمل بزاف، ماشي هي الطريقه اللي تنستعمل انا، هي اللي تنفضل، هي الطريقه اللي تستعمل كل ما كانت الصوفه كبر كل ما هذيك هي الطريقه اللي تستعمل. تتشد توجور الصوفه ديالك بهذا الراس ديالها البدايه ديالها، دونك تنصيبوا بها، تنلويوها هكا، تنطويوها، تصيبوا بها دواره بحال هكا ما كاين والو. ها تنشدوا هاد الدواره وتنتنيوها على الجهه الاساسيه ديال الخيط، دونك ماشي الجهه اللي فيها تنشدوا الخيط ديالنا. كاين اللي تيسميوها بريتزل، لا على فاصون بريتزل. تنشدوا الكروشي ديالنا، تنجيو تنجبدوا هاد الخيط من الطرف بحال في الغرزه، بحال في العقده الاخرى، تنجروا من الخيوط الجهات بجوج، ومن بعد تنكملوا الجران من الجهه الاساسيه ديال الخيط. نعاود عاوتاني ببطء. كتعجبني انا هاد الطريقه هذه ملي كتكون عندي الصوفه غليظه بزاف بحال الصوفه اللي تنصيبوا بها الغطيوات. دونك هذا الراس ديال البدايه ديال الخيط، غادي نصيب دواره بحال هكا، غنشد هذيك الدواره وغادي نتنيها على الجهه الاساسيه ديال الخيط ديالي، ونجبد الكروشي ونجبدها، نجر الخيوط بجوج، نطلق الخيط اللي غادي يكون الديل وغادي نجر. هذه دابا العقده ديالي ديال البدا اللي غادي زعما اسهل، لان كاين بزاف ديال الناس اللي بحال ما تيديروهاش عقده غير تيتني غير تيلويوه. ما بور موا سي بلو سيكوريتير نديرو هاد القضيه هذه. كيفاش غتلاحظوا معايا حتى كيفاش كنقبض انا الكروشي؟ كاين اللي كيقبض الكروشي بحال هكا تيكروشتي به. انا هاد الطريقه ما تعجبنيش باش نقبض الكروشي، حيت تيجيني بحال غادي تحفر في الصبع هنايا، بحال ملي تنكونوا تنكتبوا بزاف بستيلو ملي تعقلوا ايامات المدرسه. دونك ما تتعجبنيش انا ديك الطريقه. انا تنفضل كل كروشي كيف ما بغى يكون تيكون مدور سيلندريك بحال هكا، وهو عنده واحد الجهه مسطحه كما تتبان لكم هنايا. انا تنفضل نشد من ديك الجهه المسطحه بثلاثه ديال الصبعان ديالي، وهاد لاندكس تيبقى هو ديما اللي غادي نتحكم في الغراز اللي غادي يكونوا في الكروشي باش نقدر نزير عليها الا بغيت نشدها، غادي نبقى قابطها بحال هكا. دونك هذه الطريقه اللي تنفضل انا باش نشد الكروشي، ما تتحفر لي صبعين الباغ وما تنحتاجش ندير اون غروس بريسيون. كيفاش تنقبض الصوفه؟ دونك من بعد ما تنكون صيبت الغرزه الاسونسيال الاولانيه ديالي، انا باش كنشد الصوفه تندوزها فوق من الصبع صغير، تحت من الصبع اللي موراه، فوق من الصبع اللي موراه، تحت من الصبع اللي موراه. دونك تيجيو مخالفين بحال هكا بحال هكا. تنبقى قابطه الصوفه ديالي بحال هكا. دونك الاندكس ديالي ديما مشهده به، ديما الي طوندو بحال هكا، و الغاست ديال يديا سورتو الصبعان الوسطاني والصبع الكبير تنشد بهم هذيك لو بروجي ديالي، الكمال ديال البروجي ديالي. دابا تشوفوا بانه تيهبط من هاد الجهه، تيتبع هاد البدايه ديال الخيط. دونك هذه هي كيفاش انا تنقبض الكروشي باش نبدا به. اساسيات اول حاجه غتبداو بها في اي بروجي ديال الكروشي، وغتلاحظوا معايا زعما ابار اللي غادي يكونوا افانسي بزاف و اكسبيريمونطي بزاف، تيبداو بواحد الطريقه اخرى تنسميوها لو سيركل ماجيك ولا ذا ماجيك سيركل. ما غاديش نعلمها لكم دابا حيت شويه افانسي. غتبداو ديما غادي يقول لكم ديروا اون شين، سلسله ديالاش ديال هاد الغراز اللي غنوريكم دابا. هادو سي فريمون الغراز دو باز باز باز. ما عنديش الفوكابيلار ديال الكروشي بزاف بالعربيه، سورتو انا ما تعلمتش الكروشي بالعربيه، دونك ما نقدرش نعرف نقول لكم كيفاش. دونك حاولوا غير تتبعوا معايا بيديا كيفاش تندير الكروشي. تنتحكم ديما انا اليد اليمين هي تتحكم ويدي اليسار براتيكمون البوش باغي باش تجر الصوفه. تنلوي الكروشي على الصوفه، تتلاحظوا راه سميتو كروشي، اذا هذيك لا بتيت ديك السنينه تتجر وتدخل من هذيك العقده ديال البدايه. ودابا تكونت عندنا غرزه، دابا عاد كنقولوا بلا تكونت عندنا غرزه، هذه تتحسب الغرزه الاولانيه. اما كيفاش كانت قبيله راه كانت غير العقده. دونك ها غرزه عاوتاني تنلويه ونجر، ها غرزه اخرى تنلويه ونجر، ها غرزه اخرى تنلويه ونجر، ها غرزه اخرى.
اذا هادو هما الاساسيات. تتكون عندكم واحد الضفيره، هي دايره بحال الضفيره بحال هكذا. تلاحظوا معايا غنجر من هنايا باش ما يتسلش، ونحاول ناخذ كروشي صغير باش نوريكم. دونك هنايا ضفيره، ها واحد جوج واحد جوج واحد جوج، ها الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، ها الغرزه الثالثه، ها الغرزه الرابعه. اذا هنا حتى الا بغيت نعاود نكمل الغراز غنتسمى بلا درت 4 الغراز، ولا بحال دابا خصني ندير 10، دونك راه باقي لي 6 اخرين ما ندير. ومن اللور تتكون عامله بحال هكا، ها هي دي. دونك تيبان لكم هنايا غير وحيده. دونك هذا اللوراني وهذا القدامي داير فريمون بحال شي ضفيره. هادي تنسماو كوننا سلسله، كوننا اون شان. غادي نصيبو اون شان دو 10. اذا صيبنا 4، باقي لينا 6 اخرين. ها 5، ها 6، ها 7، ها 8، ها 9، ها 10. ديما ملي تنوصل للتالي كنكون باغا نوري ولا باغا نحسب ولا شي حاجه تنجر الخيط بزاف، تنجر الصوفه بزاف باش تبقى ما دونك ها حنا صيبنا اون شان. هذه اول حاجه كيفاش نصيبو اون شان.